बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सलीमुल्लाह रब्बानी नक्शबंदी आपसे मुखातिब हूँ। रिज़्क़ की फरावानी के लिए, रिज़्क़ में कुशादगी के लिए, माली तंगी को दूर करने के लिए, माशी परेशानी तंगदस्ती को ख़त्म करने के लिए इंतहाई अहम रुक़िया सूरतुल मुज़म्मिल 11 मरतबा पढ़ी जाएगी आज इंशाअल्लाह। और सूरह मुज़म्मिल की आयत इन्ना लका फिन्नहारि सबहान तवीला हर बार 100 मरतबा दोहराई जाएगी। ये बहुत ही मुजर्रब रुक़िया है। माशी परेशानी और तंगदस्ती बहुत बड़ी आजमाइश है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर इंसान को इस आजमाइश से बचाए। डिप्रेशन घर में बेबरकती, डिप्रेशन घर में लड़ाई झगड़े, चिड़चिड़ापन, ख़ुदकुशी जैसे भयानक हादिसात का सबब भी यही माशी तंगी होती है। कारोबार में खैर व बरकत के लिए भी यह बहुत ही मुफीद रुक़िया है। अगर आपका कारोबार अच्छा नहीं चल रहा तो रोज़ाना 1 मरतबा इस रुक़िया को कारोबार वाली जगह में सुने। इंशाअल्लाह कारोबार अच्छा चलना शुरू हो जाएगा, खूब बरकत होगी, लोगों का आना जाना लगा रहेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपनी आजमाइशों से बचाए और हमें हर तरह के शर से अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। इंतहाई तवज्जो के साथ इस रुक़िया को सुने। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल क़ुमिल लैला इल्ला क़लीलन निस्फ़हु अव इंक़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला। इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन थक़ीला। इन्न नाशियतल लैलि हिया अशद्दु वत्अन व अक़वमु क़ीला। इन्न लका फ़िन्नहारि सबहान तवीला। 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 इन्न लका फ़िन्नहारि सबहान तवीला।
إن لك في النهار سبحا طويلا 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 واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا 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 إن لك في النهار سبحا طويلا
إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا
السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا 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 إن لك في النهار سبحا طويلا
إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا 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 إن لك في النهار سبحا طويلا
إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا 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 إن لك في النهار سبحا طويلا
إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا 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 إن لك في النهار سبحا طويلا
إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا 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 إن لك في النهار سبحا طويلا
إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا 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 إن لك في النهار سبحا طويلا
إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا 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 إن لك في النهار سبحا طويلا
إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا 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 إن لك في النهار سبحا طويلا
إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا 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 إن لك في النهار سبحا طويلا
إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لا تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.